السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم المولى يا أحباب، أتمنى يا رب تكونوا بألف خير إن شاء الله. أهلا ومرحبا بكم مع أحمد صالح وبلقاء جديد ومهارة جديدة في صناعة المشاريع الاحترافية في برنامج مايكروسوفت باوربوينت. بلقاء اليوم رح نقدم لكم نموذج مبتكر وجميل وخلاب لتصميم هوية مشروع، سواء كان بروفايل لشركة أو كان بروتوفوليو لأعمال معينة أو كان حقيبة تدريبية أو محاضرة أو مشروع تخرج أو حلقة بحث. أي شيء من هذه الأعمال هذا المشروع مخصص له تماما. فحبا وفضلا وتكرما من حضراتكم ضغط مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ بلقائنا الجميل والمتميز لهذا اليوم. أهلا بكم يا أصدقائي مرة تانية بلقائنا الجميل لهذا اليوم. طبعا استخدام الماتريال هو شيء رئيسي، سواء دقة الصوريات أو نوع الصوريات المستخدمة بأي مشروع أنت قائم عليه. فموضوع الخلفية وتزييناتها هي من أولويات العناصر يلي لازم أعطيها اهتمام درجة أعلى قبل ما أبدأ بإنشاء المحتوى. فأنا هذه الصورة المستخدمة هي معروضة على موقع الإنفاتو إليمنتس، وهي صورة مدفوعة مش من الصور المجانية، لكن إن شاء الله تعالى حسب نسبة التفاعل يلي رح تقدم على هذا الفيديو رح أضم لكم ملف المشروع كامل على قناتنا على التليجرام، تحملوه بشكل مجاني بالكامل إن شاء الله. فقبل ما نبدأ بلقائنا تكرما حبيت أشير لأهمية تخصيص سطح المكتب لويندوز 10 وويندوز 11. بيئة جميلة تشدك إلى العمل، تعطيك الحافز أكثر، بتميزك ما بين أقرانك، وأيضا بتضيف هوية جميلة لشخصيتك أنت كمستخدم للحاسوب بعيدا عن النمطية والتقليد وما شابه ذلك. فأنا وعبد السلام كنا قد عقدنا العزم على إنشاء سلسلة فيديوهات مع تقديم كافة الماتريال والمواد وشرح مفصل لكل ما نحتاجه بأكثر من هوية بصرية لتخصيص بيئة ويندوز بالعموم. فاللي بيحب يبدأ بهذه المرحلة ويتقدم شوي في تطوير سطح المكتب بيئة ويندوز اللي عنده، فممكن يشرفنا عبر الرابط الموجود بوصف هذا الفيديو. رح يكون مضمن بقائمة تشغيل لكل الأعمال يلي قدمناها أنا وعبد السلام، وأتمنى منكم دعم عبد السلام بهذا المحتوى الجميل يلي عمالي بيقدم لنا إياه. فنبدأ بركة الله بشرحنا لمشروعنا لهذا اليوم. مثل ما شاهدنا بالانترو قبل شوية أحباب كيف استعرضنا هوية المشروع بشكل كامل. رح ننقب اليمين ونبدأ بإدراج أو إنشاء شريحة جديدة فارغة. طبعا هذول العناصر عبارة عن عنصر نائب لإدراج صورة بإمكانك الوصول له وإضافة تخطيط أنت بتحتاجهم من قائمة عرض الشكل الرئيسي للشريحة. بتقوم بالإضافة كمثلا أنا رح أقوم الآن بإزالته لأن أنا محتاجهم، وأعطي إغلاق وبرجع بزيل هذه العناصر. طبعا اللون اللي شايفينه هو عبارة عن لون مستخدم بالخلفية فقط، بالخلفية. إذا كان مربع حوار تنسيق الخلفية مغلق عندك، أنقر بمفتاح الماوس الأيمن وبتوجه إلى تنسيق الخلفية وبضبط أي لون أنا محتاجه. خلني أعطي كنترول زائد زد ونختار اللون الأبيض الآن ونبدأ من الصفر تماما يا أحباب. طبعا رح نضيف أول شيء موضوع الصورة، فرح أتوجه لجلب الصورة وأقوم بسحبها إلى البرنامج مباشرة. لو شغلنا الصورة طبعا رح تشوف أن الصورة موجودة عندك بدقة عالية تماما، حتى ولو كبرنا راح نشوف أن الصورة مستخدمة بدقة عالية والصورة جميلة للغاية. صار حتكون معنا يعني لتصميم لمشروع متميز. نسحب الصورة إلى داخل برنامج باوربوينت وأقوم بالإفلات لإدراج الصورة. منلاحظ بداية أن الصورة بحجم طولي والشريحة هي بحجم عرضي أو باتجاه عرضي إن صح التعبير، أعتذر عن هذا الخطأ. فكيف رح نقوم بعملية تخصيص للصورة بما يتناسب مع أبعاد العرض على شاشات العرض يلي هي بتكون عرضية أساسا مش طولية. فبحدد على الصورة ومتوجه إلى تنسيق الصورة ومتوجه إلى قص، بنقر على هذا السهم
بتوجه إلى نسبة العرض إلى الارتفاع وبنختار 16/9. ممتاز. أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب للتحريك للأعلى أو الأسفل عشان أنا أحدد فقط إيش المنطقة اللي أنا محتاج أعرضها من الصورة. أنا محتاج فقط هذا الحيز، فما عدا ذلك هو رح يكون بالمساحة يلي رح يتم إزالتها. بس يلي انتهيت أنقر على مفتاح القص مرة تانية لقص الصورة بنسبة 16/9. بسحب الصورة إلى الزاوية، إلى أي زاوية، مش بالضرورة تكون زاوية معينة، وبنقر وبسحب على الزاوية المقابلة لحتى يتم تعبئة الشريحة كاملة بهذه الصورة. بختار منها كنترول-D أي ديبليكيت يعني تكرار. بجي إلى الصورة يلي صارت عنا إياها بالخلفية وبتوجه إلى تنسيق الصورة. في عندي ضمن التأثيرات الفنية التمويه، هو تأثير البلور اللي يعطي شيء من الضبابية للصورة. أنقر عليه وبرجع مرة تانية للتأثيرات الفنية وبجي إلى خيارات التأثيرات الفنية. تمام، يعني أنا بدي أعمل تخصيص أكثر من الشيء الديفولت أو الافتراضي، وبتوجه إلى نصف القطر وبزيد بهذه الأرقام، بمعنى حتى أزيد بنسبة التمويه للصورة بالخلفية، وليكن معنا على سبيل المثال بالرقم 20. ممتاز. الآن برجع بحدد على الصورة يلي أنا عملت لها نسخ، الصورة الجديدة مثل ما أنا شايفين. سواء أنت اعتمدت على موضوع قائمة تنسيق الصورة وبتوجه إلى محاذاة إلى الوسط وإلى المنتصف لحتى نركب الصورة في مكانة مطابقة للشريحة، أو أنك تشتغل باليد لكن بدقة بحيث أنه أنت ما تخطئ بموضع الصورة. الأمر يعني بيعود لاستخدامك ولتقانة عملك بالماوس. ونحن محددين على الصورة بضغط على كنترول-Shift من الكيبورد وبجي إلى أحد الزوايا وبنقر مع التحريك للداخل. تمام، بحيث أنه أنا أصغر الصورة بهذه المساحة، فأصبحت عندي الصورة بالخلفية فيها التأثير التمويه أو الضبابية، والصورة بالمقدمة هي الصورة الواضحة. وأنا محدد على الصورة بتوجه إلى تنسيق الصورة، ومن القص بجي بختار قص للملائمة في شكل، وبختار مستطيل ذو زوايا مستديرة. ممكن أنا أحدد نسبة الالتفاف الزوايا من هذا المقبض. الآن إذا الموضوع مش واضح عليك رح نعمل عملية عزل باستخدام الظل. تمام، فأنا محدد على الصورة بتوجه إلى بتنسيق الصورة إلى التأثيرات، وبجي إلى الظل وبجي إلى اختيار أحد أنماط الظل، وليكن عندي هذا النمط، وبجي بحدد اللون من أداة اختيار اللون. بختار أي لون من الصورة يكون عندي لون كاشف. ممكن أشتغل بالشفافية شوي أقلله، يعني على سبيل المثال أقلل الحدية، نزيد ضبابية شوي حتى أعمل تناثر للظل اللي هي صار عندي عبارة عن وهج بالحواف. وعندك أيضا موضوع المسافة، ممكن تزيد وتنقص وتشتغل بهذه الإعدادات بما يتناسب. فمنلاحظ الآن أن الصورة أصبحت أكثر وضوح وتم عزلها عن الخلفية بهذه الهالة اللي أصبحت معنا إيش على الحواف، ووضحت معنا موضوع الالتفاف الزوايا. الآن بجي بضبط بالطريقة يلي بتناسبني موضوع التفاف الزوايا. الآن بجي بحدد على الصورة الأمامية وبتوجه إلى تنسيق الصورة وبتوجه إلى اللون، ونبدأ بوضع تكستشر أو ملمس للصورة. هذه الألوان معتمدة على النظام اللوني اللي أنت بتختاره في باوربوينت، وسبق وتكلمت في أكثر من مشروع عن استخدام هذه الألوان وكيف ممكن تضيف ألوان تانية. ممكن ترجعوا للفيديوهات والقوالب المجانية، حملت معها العشرات من هذه الحزم اللونية الجميلة. بنتوجه إلى قائمة التصميم وبتوجه إلى أشكال مختلفة، وعندي هذه الألوان. هذه الألوان كان سبق وأضفتها بأحد المشاريع وبقيت عندي لحد الآن. ممكن أختار أحد هذه العوائل، فبتغير عندك كل شيء بما يخص موضوع الألوان. فبنلاحظ أن الألوان تغيرت معي. ولو اخترت لون آخر أيضا من قائمة التصميم بجي إلى الألوان وبختار وليكن عندي هذا اللون، وتوجهنا إلى تنسيق الصورة ومن ثم اللون. بنشوف الألوان أيضا تغيرت معنا. فممكن أنت تختار أي عائلة لونية أنت بتشوفها قريبة على الهوية البصرية أو اللونية اللي أنت حابب تشتغل عليها. وليكن على سبيل المثال خلني أشتغل على هذه العائلة. بتوجه إلى قائمة تنسيق الصورة ومن ثم إلى اللون، ونبدأ بأخذ تكستشر للصورة. وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون وهو جميل للغاية. بحدد الصورة بالخلفية اللي هي كمان لازم تكون عندك بنفس اللون، وبنرجع مرة تانية وبنختار نفس التأثير أو نفس اللون يلي نحن أخذناه لحتى يصيروا معنا من عائلة واحدة. يا أصدقاء، اللي لازم نشتغل عليه الآن هو موضوع تقسيمات البروجكت اللي أنت رح تشتغل عليها. يعني لو رجعنا للشريحة الرئيسية اللي أنا كنت مصممها، بتلاحظ إنه في عندي يعني موضوع الملف الشخصي،
موضوع أيقونات بسيطة، أيقونات سوشيال ميديا. في عندي موضوع العربي والإنجليزي، إذا حابب تعرض البروفايل معين بلغتين ممكن أنك تضيف زرين. أما بما يخص هدول العناوين هم الأقسام الرئيسية للبروجكت اللي تشغل عليه، وهذه مسميات افتراضية. راح أختار كنترول-C وبجي إلى شريحتي الجديدة وبختار كنترول-V. أما ما تبقى خلني أخذهم فقط الآن على عجل عشان يكون المظهر كامل. مثل ما تكلمت عبارة عن صورة ومربعين نص، يعني عربي وإنجليزي. إذا حبيت إنك تترجم فممكن تعمل المشروع بلغتين، وهذا الموضوع عندك. هذا عبارة عن إدراج شكل بلون معين. ممكن نحن نختار من هذه الألوان يلي بتكون هي تقريبا من ضمن العائلة اللونية أو الهوية اللونية يلي نحن اشتغلنا عليها، وتختار خطي أو شعاعي، وتختار الزاوية اللي حابب إنك تعمل تدرج منها. فالموضوع هو يبقى عندك. لو سحبناها على هذا المكان فالموضوع جميل جدا جدا. طبعا هذا المستطيل ذو الزوايا المستديرة هو للتعبير عن المكان اللي أنا واقف عنده، اللي هو موضوع الصفحة. فبنشوف إنه أنا في عندي صفحة رئيسية وعندي تبويب 2 3 4، يعني عندي 4 أقسام غير الصفحة الرئيسية. خلني أزيل الارتباطات الموجودة، تمام، ونبدأ فيها من الصفر تماما وأشرح لكم إياها حتى حتى وعلى مهلنا يا أحباب. تمام، لأن الموضوع مهم جدا، موضوع الارتباطات التشعبية. الآن بيكون أنت محضر عندك عنوان ومحضر سلوغان ومحضر وصف، وعندك يعني مفتاح آخر ممكن تضعه كليرن مور، اقرأ المزيد، شاهد تفاصيل، يعني شيء من هذا الموضوع يعني يستدل بهم. تمام، ممكن أنا أضع بهذا الشكل. موضوع إضافة النصوص هو شيء بسيط فما رح أقف عنده، فلذلك أنا استخدمت النصوص كمواد جاهزة الآن. الفكرة بالموضوع اللي أنا بيهمني إنكم تاخذوا هذه المهارة وتتقنوها هي موضوع الخلفية، موضوع المكان لاحتواء المحتوى الجديد، التقسيمات الموجودة، والارتباطات التشعبية، وتغيير نوع العرض حسب طبيعة المشروع اللي أنت رح تشتغل عليه. طالما رح يكون في عندي ارتباطات تشعبية مفاتيح أنقر عليها، فلازم يكون في عندي من قائمة عرض الشرائح ومن إعداد عرض الشرائح نحن مختارين مستعرض دون مراقبة ملء الشاشة، لحتى يكون التحكم حصرا من خلال المفاتيح. يعني إذا كان نقرت بأي مكان فارغ ما يتم نقلي بأي شكل كان إلى أي شريحة كانت. حصرا الانتقالات تكون من خلال الإجراءات واللي تسمى عبارة عن ارتباطات تشعبي. الفكرة الآن أنا بدي أبدأ بإنشاء شرائح تضم الأقسام، فكوني في عندي 4 أقسام فأنا أحتاج 4 شرائح. بنقر باليمين وبختار تكرار للشريحة، وبالشريحة الثانية خلني أنا أزيل منها هذه النصوص اللي هي رح تضم معنا محتوى جديد، وبحدد على الصورة وبتوجه إلى التأثيرات وبنجي إلى تحسين الصورة، وعندي سطوع منقلل من السطوع لأن هذه الشرائح رح تضم معاي المحتوى. يعني الشريحة الرئيسية بتكون هي الصورة فيها واضحة 100% بهذا التكستشر أو الملمس الجميل. أما الشرائح الفرعية اللي هي رح تضم معنا عناصر انفوغراف، جداول، محتوى، صوريات، أي شيء من المحتوى أنت رح تضيفه. حاول تعمل عزل قدر الإمكان للخلفية وتبعد الحدية بالألوان للخلفية. ممتاز، هذه شريحة بعمل منها تكرار، صار عندي شريحة 2 وتكرار، شريحة 3 وتكرار، صاروا عندي 4 شرائح. ليش؟ لأن في عندي 4 عناوين موجودة. الآن موضوع الربط، كوني موجود بالشريحة اللي هي رقم 1، أفترض هي الشريحة الرئيسية أو هي اللاندنج سلايد، هو المكان يلي رح أبدأ فيه والجمهور يشاهده. تمام، مهما كان رقمه ضمن المشروع مش مشكلة، لكن أنا بشغل بوجه الجمهور لهذا السلايد، يعني يسمى اللاندنج سلايد أو الشريحة الرئيسية، المكان يلي بيقف عنده الجمهور لما يفتح المشروع ابتداء. بجي إلى العنوان رقم 2 وبجي بحدد على حواف مربع النص مثل ما شايفين بالضبط. بتوجه إلى إدراج، بنتوجه إلى إجراء. تمام، وبجي لعند تبويب النقر بالماوس وبجي إلى ارتباط تشعبي إلى، وبنختار شريحة. طيب الشريحة التالية قديش رقمها هون؟ رقمها 7، فبجي بختار رقم 7 وبعطيه أوكي ومن ثم أوكي، يعني موافق. تمام. بجي إلى المربع النص الآخر أو العنوان الآخر بنفس الطريقة إلى إجراء ارتباط تشعبي إلى، وبنختار الشريحة اللي رقمها 8، وبجي إلى القسم التالي ومن إجراء بنختار ارتباط تشعبي إلى، وبنختار شريحة ومن ثم 9، موافق وموافق. وبجي إلى القسم الأخير
من إجراء بجي كمان بختار شريحة واللي هي رقم 10 وموافق ومن ثم موافق. أنا بدي لما أنتقل إلى الشريحة التالية، يعني هو القسم هاد، لما أنتقل لألهم يعطيني تمييز أني أنا أقف الآن عند هذا إيش؟ عند هذا القسم أو هذا هو العنوان. مثل ما كنت أنا بالشريحة الأولى اللي هي الشريحة الرئيسية أعطيني تمييز على الهوم، بدي لما أنتقل للقسم الثاني يعطيني تمييز على العنوان الثاني. فسواء نسخته أو أنا أخذته هذا كمان مثل ما هو، خليني أوسع شوي عشان تفهموا الوضع 100%. أضغط شيفت وبنقر مع السحب وبحرك على هذا المكان. تمام، ممكن أنا أوسعه كمان شوي لأن العنوان عندي إياه طويل. تمام، خلاص ممتاز 100%. نفس الشيء بما يخص الشريحة رقم 8، بجي إلى العنوان نفس المبدأ، أضغط شيفت وبنقر مع السحب بحركه إلى العنوان التالي. ممتاز، بجي إلى الشريحة التالية نفس المبدأ، خليني أصغر شوي، بضغط على الشكل، أضغط مفتاح الشيفت ومن ثم العنوان الرابع، وأخيرا بضغط على الشيفت وبحدد الشكل وبسحبه إلى آخر عنوان عندي. الآن بقي عندي فكرة موضوع الارتباطات لكن بعملية عكسية. نحن يلي عملناه كنا بالشريحة الرئيسية وعملنا ربط مع الشرائح فرعية. طيب أنا لما أكون بشريحة فرعية كيف بدي أنا أذهب إلى شرائح فرعية أخرى أو بدي أرجع إلى الشريحة الرئيسية؟ بقول لك كلام جميل وبسيط. نجي بنحدد على النص يلي فيه عودة إلى الهوم وبتوجه إلى إجراء ومن ثم ارتباط تشعبي، وبختار الشريحة يلي هي اللاندنج سلايد اللي هي رقم 6 وأعطيه أوكي وأعطيه أوكي. هدول حتى ما أعيد مرة تانية ربطهم، فلذلك باخذهم من الشريحة السابقة اللي هي عندي إياها. عندي هذا المربع واثنين وثلاثة، بختار كنترول زائد سي وبجي لهون وبحدد هدول الثلاثة بعملهم ديليت وبختار كنترول زائد في. بكل بساطة بجي إلى الشريحة يلي بعدها أو القسم التالي. هذا عبارة عن إيش؟ عبارة عن سلايد رئيسي، فبدي أرجع له من خلال تفعيل الإجراء ومن ثم ارتباط تشعبي إلى الشريحة يلي رقمها 6 اتفقنا عليها، وبنختار موافق ومن ثم موافق. أما هذا العنوان رح يوجهني إلى الشريحة التالية رقمها 7، بنقر على إجراء وبنختار شريحة وبختار الرقم 7 وموافق وموافق. هذه 8. أما 9 وال10 خلني أعملهم إزالة وبنجيبهم جازات من الشريحة السابقة. طبعا التحديد مع مفتاح الشيفت، بختار كنترول زائد سي وبجي لهون بختار كنترول زائد في بكل بساطة. نجي على الشريحة التالية نفس المبدأ، عندي هذه الهوم وهذه الشريحة التالية، فبنختاره من الشريحة يلي قبلها. كون عملنا ربط بختار كنترول زائد سي وبجي لهون بحددهم هن التنتين، بعملهم ديليت وكنترول زائد في. هذه مربوطة مع الشريحة رقم 6 وهذه مع رقم 7 وهذه بربطها مع الشريحة يلي رقمها 8. الأمر فقط بيتطلب منك شوية تركيز لحتى أنت ما تخربط بإيش بأرقام الشرائح. وهذه عندي إياها بالشريحة الأخيرة رقمها 10، سواء نسخناها أو فعلنا الإجراء بالأخير هو عبارة عن إيش؟ عن مفتاح وحيد، ما في عنا مشكلة بالإطلاق. الشريحة الأخيرة عندي كل هدول العناصر لازم يكونوا مربوطين، فبجي للشريحة السابقة وبحدد 1 و2 و3 وبختار كنترول زائد سي وبجي لهون بختار مع الشيفت طبعا 1 و2 و3 بقوم بإزالتهم وبختار كنترول زائد في. هذول فيهم ارتباطات جاهزات. بقي عندي ربط هذا المفتاح مع القسم يلي بالشريحة رقم 9، بنتوجه إلى إجراء ومن ثم ارتباط تشعبي وبنختار شريحة ومن ثم الشريحة رقمها 9 وموافق وموافق. لحد الآن الربط أصبح شغال 100% معنا، ما في عنا أي مشكلة وفينا نجرب مع بعض هذا الموضوع. بتوجه إلى تشغيل العرض التقديمي ملء الشاشة. لاحظ الآن لو جينا إلى العنوان الأول، العنوان الثاني، العنوان الثالث والعنوان الرابع، وين ما كنت أكون قادر أني أنا أنتقل ضمن أقسام المشروع بهذه الجمالية. وإذا حبيت أرجع إلى الشريحة الرئيسية فأنا برجع من خلال نفس المفتاح بالضبط. الفكرة بأن الشكل يتحرك مع العناصر بطريقة جميلة، هي عبارة عن حركات أو عفوا هي عبارة عن مراحل انتقالية للشرائح. نختار تحويل تدريجي وبنضبط مدة زمنية معينة، وليكن عندي مثلا بال75% تطبيق على الكل عشان الموضوع يكون أسرع، أو إذا حتى سويناها مقدار نصف أو 50% الموضوع أيضا أسرع، وبختار تطبيق على الكل. في عندي ملاحظة، ربما تستعينوا بأحد المشاريع
وتاخذوا أشكال انفوجراف ونبدأ بإضافتها كمحتوى وتوزيع النصوص عليها مثل ما أنا سويت بهذه الأمثلة. هذه عبارة عن أفكار كانت موجودة وين؟ بمشاريع اشتغلناها مسبقا. ممكن أنا أحددها بشكل كامل واختار كنترول+C وبجي إلى أحد الشرائح وبضيفها بهذا المكان، لكن راح أتفاجأ بأن كانت بلون غامق بلون معين وظهرت عندي بلون أبيض. هذا الموضوع له علاقة بلون الخلفية، تمام. فحتى أنا ما ألون العناصر، وهذه عبارة عن تركاية جدا جميلة وبسيطة. لاحظ معي، بجي بنقل بمكان فارغ وبتوجه إلى تنسيق الخلفية، وبجي لتعبئة خالصة، وبجي إلى اختيار اللون وبختار أي لون بحب أنا أزين فيه الخلفية وتظهر عليه النصوص، وليكن عندي أو هي الأشكال عفوا، وليكن عندي مثلا هذا اللون. فلما ألونه خلاص الأشكال كلها تلونت بنفس اللون، وفينا نعمل تطبيق على الكل، يعني تطبيق على كل الشرائح. فأنت بنقرة مفتاح واحدة بتميز الأشكال الرئيسية بنفس اللون مباشرة. طبعا أنا مش مهمتنا بهذا اللقاء أشرح لك إضافة المحتوى، أنا قدمت لكم مشاريع عديدة وصار في عندكم أعتقد مئات من أفكار أو من الماتريال الجاهزة بالشرائح التصميمية الجاهزة والعوائل اللونية وأفكار للتصميم ممكن نستخدمها في تضمينها كمحتوى بهذا المشروع أو بأي مشروع أنت قائم على تصميمه. أما موضوع الأيقونات يا أصدقائي فرح أترك بوصف هذا الفيديو رابط لفيديو كان سبق وتكلمت عنه حتى ما أطيل عليكم بهذا اللقاء كتير. برنامج اللي بيشن لإضافة الأيقونات بدقة عالية، سوشيال ميديا، أي أيقونات بيخطر على بالكم موجودة ويمكن تلوينها بأي لون أنت محتاجه تماما بهذا البرنامج. ومن خلال السحب والإسقاط ضمن برنامج الباوربوينت بيوفر لك ميزة جميلة جدا بإدراج أي أيقونة على بالك. فأتمنى إن شاء الله تعالى أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد. ففضلا وتكرما وحبا من حضراتكم لا تنسوني من التفاعل بداية، وعلى قدر تفاعلكم راح أقدم لكم هذا الملف كامل مع الصورة أو ملف الصورة بتكون بداخله مجانا فدوى لعيونكم. أترككم برعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.